اليوم دقت أجراس الرحيل، وبدأ العد التنازلي لنبضات قلبي. اليوم سأرحل إلى العالم المجهول رحلة لا عودة بعدها. اليوم لا أعرف من سيتذكرني ويبكي علي، ومن ذا الذي سيفرح ويبتهج لفراقي. اليوم ستموت الكلمة وينتحر الحرف وتدمع السطور وتتبعثر الأوراق. اليوم ستموت الابتسامة وستبدأ ساعة الحداد، ويبدأ الحداد على قلمي الذي لم يبخل في تصوير مشاعري. إخواني وأصدقائي في شعب يافع جميعا، أودعكم وداع الأموات. إخواني، جلال راحل عن مسرح هذه الحياة، فلا تحزنوا فما عاد للحزن مكان. الموت هو الحقيقة الوحيدة، وهو القدر الوحيد الذي لا ينكره عاقل، ويقينا منا أنه آت ذات يوم لا محالة. فالموت لا يخيفني، فهو راحتي بعد تلك المسافة الطويلة من هذه الحياة، بعد كل ذلك الكم من التعب والشقاء والعناء والبكاء. فلا تحزنوا علي ولا تيأسوا، ولا تذرفوا دموعكم الغالية هنا وهناك، ولا تبكوا فوق قبري، ولا تحزنوا أحدا بنبع رحيلي، فأنتم أشد حزنا علي وأنتم أكثر معرفة بي، فلا تبكون. أحبابك لمن يا جلال؟ ألا تقولها أترككم في أمان الله؟ أتمازحنا أم أنها الحقيقة؟ جلال، لا تقولها، لا تقول لنا وداعا أيها الأحباب، لا تقول لنا سامحوني أرجوكم، لا تقول ادعوا لي بالرحمة والمغفرة. نحن سنودعك، سنسامحك، سندعو لك يا غالي، ولكن هل سترحل أم أنك تمزح؟ جلال، جلال، لماذا لا ترد؟ يبدو أنها الحقيقة، أنت رحلت عنا أليس كذلك؟ جلال، أتسمعني؟ ستبقى في قلوبنا حيا ما دامت تنبض بالدم. لن يغيبك الموت عنا جميعا، لأنك ستبقى حيا وذكراك لا يمحوها الزمن. فلو أردنا ذكر صفاتك يعجز اللسان عن وصفها، ولا تتسع الكلمات لذكرها، وإذا اختصرناها فسنقول عذرا جلال، عذرا أخونا، لقد كنت كبيرا في أخلاقك وبشفافية قلبك وأحاسيسك، كنت مليئا بالتضحية والإيثار وبمساعدة الغريب قبل الصديق. لن تختفي ابتسامتك أبدا، لن ننساك. بكيتك النساء قبل أن تبكيك والدتك، وبكوك أصحابك قبل أن يبكيك إخوانك، وأحزنت الحصن قبل أن تحزن العريش. لقد اقترف الموت ذنبا إلى ذنوبه، وإلى متى سيبقى هذا الموت الصامت الأعمى والغادر يغتال أرواحا بريئة؟ إنها لعنة سلاح، تبا لك أيها السلاح، كم أبكيتنا. إلى متى ستظل تخطف منا أعز الناس إلى قلوبنا ووجداننا وضمائرنا؟ تبا لك أيتها الرصاصة اللعينة الغادرة، وقد أخذتيه منا دون سابق إنذار وبلا وداع. ألن تضل الطريق عن ذلك القلب الطيب؟ أخونا، بكينا عليك بكل قلوبنا، وأذرفت عيوننا دموع رجال. سنفتقدك كثيرا وسنشتاق إليك كثيرا. ليتك لم ترحل، فأنت لا تعوض يا جلال، أنت لا تعوض يا جلال، أنت لا تعوض يا جلال. رحمك الله وأسكنك فسيح جناته،
وجمعنا بك في جنات الخلد برحمته، فهو أرحم الراحمين. أخوك محمد العلواني.